إني سمعت دقات عقرب ساعتي ليلاً يدوي في الأرجاء، يدق صداه في أذني وكأنما يحصي لحظات عنائي، وتدققه قطرات ماء صنبوري قد انتظمت كل إيتائي. كلما أرخيت رأسي لوسادتي هم سريري يشكو طول بقائي، وتزيده ملاءتي شكوة وقد ملت لقاء غطائي. ألازمهم كل صباح وكل مساء في ندرتي وفي إعيائي، حتى اختلط على غرفتي متى الإصباح من الإمساء. قد كهلت جدرانها وترهلت أركانها من شدة الإعياء، ونبتة ابتعتها تنكب حظها في هذه الغرفة السوداء. زبلت أوراقها وارتخت عيدانها قلة ضوء ونقص هواء، وباب منزلي لا يذكر آخر مرة زارني بها أحد الأقرباء، يشفق على ندرة ضيفي أو صاحب يتساءل عن أنبائي. لا صحبة لي غير الوحدة، ولا ضيف يأتيني سوى الإخفاء، وما رأيت خيرا منها صحبة ترافقني في السراء والضراء، تلازمني إقامة التي طالت حتى سئم العقرب من الإحصاء. وصنبوري انقطعت قطراته وكأنما جفت دموعه بعد بكائي، فنسى ما أحزنه علي وما أحس به من كآبتي وشقائي، ومضى في طريقه كمن يمضي، وصارت قصتي من القدماء. وبقيت أنا وصحبتي على عهد ألا نصير كالغرباء.